اسأل نفسك سؤال مهم قبل ما تبيع أي خدمة أو منتج أنت بتقدمه. إيه هو التحول الحقيقي والتغيير اللي بتقدمه للناس عشان الناس تدفع لك فيه فلوس؟ ومش بس فلوس عادية، لا فلوس كتير، يمكن $1000 وأكتر. هيجي حد يسألني ليه أنا ببيع الخدمة بالمبلغ ده وليه أصلا خدمة الكوتشنج غالية؟ خليني أقول لك لو أنت فاهم في مجال التدريب، أنت مش بس بتبيع معلومات أو بتبيع نصايح، أنت بتبيع تحول حقيقي مهم وقابل للقياس. زي مثلا إنك تساعد 2 كانوا هينفصلوا وتساعدهم إن يكملوا مع بعض وبيتهم ما يتهدش، أنت هنا فعلا بتعمل تحول حقيقي. زي مثلا اما تساعد شخص ان هو يخسر وزنه، انت هنا بتأثر في حياته. وكمان لما تساعد حد ان هو يستثمر فلوسه في المجال الصح، يبقى انت كده بتنقذه. يبقى وانت بتسوق او بتشتغل على حساباتك على السوشيال ميديا لازم توري الناس القيمة الحقيقية اللي هياخدوها لما يستثمروا معاك، وتوضح لهم كمان التحول الحقيقي اللي ممكن يوصلوا له من خلال جلستك او استشارتك. ولازم توريهم كمان نتيجة الرحلة السعيدة اللي هي كانت سعيدة بس عشان انت كنت موجود فيها. الخلاصة، لو انت عايز تبيع بأي سعر والناس تشتري منك، ركز على النتيجة النهائية.